عسلامة الناس الكل. Donc نكملوا بعضنا في ال niveau الثالث من français AY. تمشيو acronymes، تحت iterations، تحت opérations avancées sur les chaînes de caractères. تقراو l'énoncé مليح، تكسروا مع ريوسكم وتحاولوا على الاخر، من بعد تجيو لهنا ال corrigé، ما تجيش direct لل corrigé. باهي، donc نقراو مليح l'énoncé، من بعد نعطيكم الفكرة اللي باش نستعملوها. Donc باش نستعملوا حاجة اسمها split، موجوده، هي حاضره، mais ما نحبش نستعمل حاجة حاضره. نوريكم انا كيفاش تنجم تعملها وحدك، ومن بعد تنجم تستعملها حاضره في les compétitions باش تربح الوقت. OK، donc بالنسبة توا للفكرة لهنا، باش تاخذ مثلا la condition humaine ولازمك تقسمها selon l'espace. Donc باش نحطها لهنا قدامي حسب l'espace اللي هما لهنا كيما تشوفوا فيهم. Donc تشوف لهنا في les espaces ما بين la و condition وما بين condition و humaine. Donc الفكرة tout simplement باش تعمل compteur i يمشي من الصفر حتى لل dimension نتاع ال chaîne تاعي moins un، اللي هو n moins un. Donc كل ما نلقى S de i égal espace ما نعمل حتى شيء، واذا نلقى S de i différent de espace نقول لكم شنو نعملو. Donc tout simplement لهنا باش نعملو split، juste تاخذ chaîne de caractères فارغة من الاول. OK، تحطها فارغه. اذا لقيت l'élément ماهوش espace، donc تزيد ال caractère هذاك لل chaîne نتاعك. Donc ch باش تولي فيها plus égal S de i. OK، اذا لقيتو espace، ch هذيك ما نعرفش انت باش تعمل بها في ال contexte نتاعك. في ال contexte هذا بعد نفهم باش نعملو بها. في contexte اخر تبوشيها في vecteur مثلا، تعمل بها اللي تحب انت، ومن بعد ترجعها vide. OK، ترجعها vide باش نعاودو ناخذو فيها ال chaîne اللي من بعد. Donc اذا ناخذو l'exemple، ch باش تكون فارغه، ال l ماهيش espace donc نحطو l، ال a ماهيش espace donc نحطو a. Hop، توا هذا espace ما بين ال a وال c، donc ال ch هذيك alors مش بتعمل بها وترجعها vide. Donc باش ترجع vide وتعاود ال c ماهيش espace، نحطو في وسطها ال c او نحطو فيها condition الكل، نخلطو لل espace، نشوفو باش نعملو بها ونرجعوها vide ونعبيو فيها humaine لين في الاخر نخلطو للتابلو ما عادش فيه حتى espace. وفي الاخر ال ch باش يقعد فيها اخر كلمه، خاطر في الاخر ال phrase نتاعنا ما توفاش ب espace. Donc رد بالك في ال cas هذايا اللي هو باش تقعد فيه humaine في الاخر عنده traitement spécifique. Donc اجا نعملو بعضنا الخدمة هذي. Donc باش نعمل fonction، ما يهمنيش فيها شنو تعمل تو من بعد نشوف، juste نركزوا على حكاية split. Donc on va supposer اللي عندنا chaîne de caractères globale اسمها S. Donc نجي لهنا نعمل entier n فيه ال size نتاع ال S هذيك، نعمل string ch فارغ من الاول ما فيه حتى شيء. Donc باش نباركوري من ال i égal zéro لل i inférieur strictement n، i plus plus. OK، donc توا اذا ال S de i différent de espace، اش نعملو بالضبط؟ Tout simplement لهنا ch plus égal S de i. واضح، ما فيها حتى شيء، تو كنا نفسرو فيها. Else، تو اذا هي espace، ch هذيك ما نعرفش انت ايش باش تعمل به، نكتب لك اعمل اللي تحب بال ch. وبالنسبة لينا ch لازم ترجع chaîne فارغ. OK، متفاهمين؟ به، متفاهمين. Donc نرجع مرة اخرى توا لل partie الثانية من ال problème تاعنا، اللي هي باش نقارنوا acronyme بالحاجة اللي باش نقارنوه بها. مثلا لهنا juste كان نعاودو ناخذو la condition humaine نحطوها لهنا باش نعاودو نخدمو بها. به، هذه la condition humaine. Donc باش ناخذ trois types d'acronymes، OK، ولا quatre types باش ناخذ. Donc الاولاني هو acronyme صحيح، donc LCH. شوف لهنا الفكرة كيفاش باش تعمل deux compteurs. باش تعمل compteur يمشي على ال chaîne S هذه باش نسميها S، يمشي من الصفر حتى لل n moins un، وباش نعمل compteur واحد اخر يمشي على LCH، يمشي compteur اسمه C، يمشي من الصفر حتى لل L moins un. باش نسوبوزيو اللي L هو ال longueur نتاع LCH هذاك. OK، اللي هو l'acronyme اسمه acro. OK، باهي، الفكرة كيفاش باش نبداو ال C وال I فرد بلاصه، باش نقعدو نقدمو بال I حتى نلقاو espace. Donc باش نعمل boucle من i égal zéro حتى ال n moins un، وباش نعمل هكا ch باش نعبيه. Donc ch كم باش يولي فيه LA مريقل، وعنا ال C تبوانتي على L. Une fois نلقى espace، نمشي نكومباري ch de zéro. ب acro de C. مريقل. اذا ما همش قد بعضهم direct نرجع false، هذه متفاهمين فيها. اذا قد بعضهم تو juste باش نقدم. donc اذا هما قد بعضهم، tout simplement باش نرجع CH égale zéro، égale vide، وباش نقدم ال C باش تعدى l'élément الثاني في l'acronyme. donc تولي هنا C égale 1، باش تولي تبونتي على ال C، وال CH في ال cas اللي بعدها باش تولي فيها condition. باش نقارنوا ال C بال C، باش نلقاهم كيف كيف، باش نزيد نقدم، باش نمشي لل CH. CH باش يولي فيها humaine. par contre لهنا ما عادش باش يعرضني espace في الاخر، donc باش تقعد CH فيها humaine وباش تقعد ال C تبونتي على ال H هذي. OK، donc لهنا tout simplement نجيو نعملو اللي كنا نحكيو فيه لهنا. اذا ال SI ما اذا ال SI espace، باش نقولوا اعمل اللي تحب. اللي تحب هو tout simplement لهنا باش نجي نقول له اذا CH de zéro différent de acro de C، اللي acro لازمني نعرفها، acro لازمني نعرفها. اذا ما همش قد بعضهم، tout simplement رجع لي false. باهي، هذا متفاهمين فيه. donc لهنا اذا هما قد بعضهم، باش نرجع ال CH كيما هي وباش نقدم ال C، donc C plus plus. باهي، في الاخر تو ما قعدنا نحنا بال CH في وسطها حاجه وال acro مازال فيه des éléments. donc اذا CH de zéro égal égal acro de C، باش نرجعو true. اذا لا، ماهمش قد بعضهم، باش نرجعو false. نتصور واضحة لهنا الحكاية. donc return false. باهي، اذا تو نشوفوا les cas اللي مازلنا تريتيناهمش، اللي هما شنو؟ اجا on suppose اللي l'acro نتاعنا ماهوش LCH، l'acro نتاعنا هو juste tout simplement LC. اش معناه؟ معناه في الاخر بعد ما كملنا، CH نتاعنا ولات فيها humaine اللي هي هذه، وال C بحكم احنا كل مره نقدموا فيها باش تولي C égale 2. Par contre نحنا out of range C égale 2، l'acro نتاعنا ما فيهوش l'indice الثاني. Donc لازمني ديما نكون prudent اذا ال chaîne، اذا l'acro نتاعي فيه ولا مازال. وهذا يخلينا لهنا لازمنا ديما نجيو نفيريفيو est-ce que لهنا مثلا نجمو زيد نرجعو false وقت اللي C يديباسي L moins 1، ولازمنا لهنا L نديكلاريوه en tant que acro point size. OK، donc ما لازمش l'acro نتاعنا يوفى وال chaîne مازلت ما وفاتش. Donc لهنا juste tout simplement نزيدو un entier، خليه ال n هذاك على روحه، ونزيدو un entier L. Donc لهنا اذا C dépasse L moins 1 ou bien ما همش قد بعضهم، يرجع false. في الاخر كيف كيف لازمنا نتاكدوا اللي ناخذ exemple واحد اخر. تصور انت جات LC نتاعنا فيها LCH C، مريقل؟ يعني في الاخر قعدت لنا ال CH فيها humaine وال C تبوينتي على H. Par contre مازال عندنا caractère اخر يستنى اللي هو ال C. Donc اذا نخمو بال raisonnement تاع تو، باش نرجعو true اللي هو لهنا، باش نرجعو true ولا لا؟ خاطر لقينا CH de zéro égale acro de C. Par contre ال C ماهوش اخر caractère في l'acro، donc لازمنا on soit sûr اللي C égale L moins 1. OK، donc هكي كيفاش تضمن الحكايه الكل. Finalement ما قعدت حتى شيء. لا، قعدت حاجه، سامحوني، قعدت حاجه اللي هو قال لك؟ قال لك اول حاجه راني تنجم تكون ال P majuscule وهذه minuscule، باش تقارنهم بصحيح لازمك تحولهم من نفس الكاس. Donc لهنا انا je propose انه قبل ما نقارنوهم نردوهم الكلهم to upper مثلا ولا to lower كيما تحبوا انتم. Donc لهنا ما تنساوش اللي تفرجنا فيها في الفيديو اللي فاتت وفسرت لكم to lower و to upper. Donc بحكم اللي هما مش في نفس الكاس، ماذا بينا نردوهم نفس الكاس، soit majuscule soit minuscule زوز، باش نقارنوهم بالصحيح. Donc partout باش نبدلهم. ال point الاخراني اللي قاعد، قالك مثلا عندي بيدرو، ال P الاولانيه majuscule وال E وال D minuscule majuscule، اللي انا ما نحبهمش. نحب في الاخر تكون اول حرف هو ال majuscule والاخرين الكل minuscule. كيف كيف عندنا ال O هذا majuscule لازم تولي minuscule، وعندك ال P هذه لازم تولي majuscule. كيفاش نجمو نبدلوها الحكايه هذيا؟ اول حاجه بحكم اللي ال S نتاعنا global، donc نجمو نبدلوها لهنا ونلقاوها لو تتبدلت. Donc كيفاش نعملوا الحكايه هذيا؟ نتصورها. Simple على الاخر. Juste سامحوني، هذا لازم يخرج من خاطر لازم يصير بعد ما يوفى traitement تاع ال chaîne الكل، donc لازم يجي لهنا. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، انا ماني CH فيها actuellement شنو الموجود في ال partie قبل l'espace ولا لا؟ Donc نجي لهنا نقول له اذا CH point size égal égal 1، معناها انا في اول حرف، donc وقتها S de i égal to upper S de i، انا في الحرف الاولاني. اذا ال SH نتاعي، CH نتاعي، donc CH تاعي باش يكون فيها من الاول فيها C، مريقل. اذا ال size نتاعها 1، راني في الحرف الاولاني بالكل، donc كانوا majuscule خليه majuscule، كانوا minuscule ردوا majuscule. Donc تعدي to upper وهي تدبر راسها. من بعد كي ال size يولي 2 ولا 3، متاكدين نحن ماناش في ال caractère الاولاني، donc اذا هو majuscule ردوه minuscule. OK، donc لهنا نجي لهنا نقول له else s de i égale to lower s de i، مريقل. Donc هكا نكونوا تراتينا كل شيء. Donc tout simplement ما قعد شيء تو، قعد juste باش نقراو l'acro، من بعد باش نقراو ال n نتاعنا while n moins moins. Donc باش نجيو نقراو getline cns، اذا is valid cout s واعمل retour à la ligne. وما ننساوش بالطبيعة، مادام نقراو plusieurs lignes، ما تنساوش cin point ignore، راهي مهمة على الاخر، sinon تصير لكم برشا مشاكل. Donc juste نفيريفي الكود نتاعي يخدم جو باهي. عندي مشكلة quelque part. شنو قال لي؟ C was not declared in this scope. عنده الحق. Donc نجي لهنا، j'initialise C à zéro، نزيد نشوف اموري، عملتش غلطة اخرى، عملتش حاجة bizarre؟ Donc normalement مريقل. Juste نهز كودي ونجي لهنا، نمشي ال résoudre، نعمل coller، نتستي على ال test هذايا، espérons que ما عنديش حتى مشكلة. باهي، donc رجع لي résultat صحيحة. نعمل soumettre ال programme ونستنى شوية. Donc c'est bon، تعداو les tests الكل. Je vous invite تقراو ال corrigé، خاطر انا حبيت نوريكم split كيفاش تصير، mais en contrepartie فما des solutions اخرين من غير ما تسحق باش تستعمل CH. Donc انا عملت CH كلها باش نوريكم كيفاش تعملوا split، وهنا ما تسحقوش في تكنيك اخرى. لهنا تنجموا juste تريزونيو على ال caractère الاولاني بالكل. Donc في بلاصه نقعد نخبي في ال CH الكل، انا باش حاجتي من ال CH humaine كلها؟ ما حاجتي بها كان U بال H هكا، خاطر باش نقارنوا مع ال H اللي في l'acro. ممكن نجمو نخدموا هكايا، واقراو ال corrigé تلقاو فيه ال solution الاخرى. فماش ديما solution بركه باش تحل بها problème، فما plusieurs solutions. ان شاء الله تكون الفيديو عجبتكم، بارتاجيوه مع اصحابكم اللي قاعدين يقراو في français. وكان عندكم اي سؤال خليوه en commentaire.